قال حدثنا ابراهيم بن الله عن اسماعيل عن قيس بن الله رضي الله تعالى عنه عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حسد الا في اثنتين رجل اتى اتاه الله مالا فسلطه على أهل في الحق او اخر اتاه الله حكمه فهو يقضي بها ويعلمها باب السمع والطاعه للامام ما لم تكن معصيه وبه قال حدثنا موسى مصد بن قال حدثنا يحيى عن شعبة عن ابي بن مالك رضي الله تعالى عنه عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسمعوا واتعوا واستر من عليكم عبد بدون كأن راسه الزبيبة وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن الجعد عن ابي راجع عن ابن عباس رضي الله تعالى وعنهم وعنه يربيه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من راى من امير حبش فكريه فليصبر فانه ليس احد من فارق الجماعة شبرا فيموت الا مات ميتة جاهلية وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن يحيى بن سعيد عن عبد الله قال حدثنا نافع عن عبد الله يعني النبي عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال السمع والطاعة على المرء المسلم فيما أحب وكره ما لم يؤمر بمعصية فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة وبه قال حدثنا عمر بن حب السيف قياس قياس قال حدثنا أبي قال حدثنا العمش قال حدثنا سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن عن يعني علي رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم سرية وأمر عليه رجلا من الأنصار وأمرهم فغضب عليهم وقال أليس قد أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن تطيعوني قالوا بلى قال عزمت عليكم لما جمعتم حدبا وأوقدتم نارا ثم دخلتم فيها فجمعوا حدبا فأوقدوا فلما هموا بالدخول فقام ينصر بعض إلى بعد فقال بعض إنما تبيعنا النبي صلى الله عليه وسلم فرارا من النار أفانا دخلها فبينهم كذلك إذ حمد النار وسكن غضبه فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فقال لو دخلوها ما خرجوا منها أبدا إنما الطاعة في المعروف باب من لم يصل الله الإيمان عنه الله وبه قال حدثنا حجاج بن حال قال حدثنا جرير بن حازم عن الحسن بن عن الحسن, الحسن بن عبد الرحمن بن السمره رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يا عبد يا عبد الرحمن بن السمره لا تسل الاماره فانك ان اوتيتها عن مساله اليها وان اوتيتها عن غير مساله علمت عليها واذا خلفت على يمين اذا اذا خلفت على